تعيط قبل المغرب، تقول له واحد تدي وليدك، وليدك هذا اللي ماشي مربي واللي ما فيه حتى حاجة تصلح، واحد ما زيدش نحوس عليه définitif. وعندي شهود، عندي شهود وسمعوك ياك، بعثوا لي وجه ازرق. ربي يعطي لك ضربه على ضربه على ضربه، ربي يعطي لك ضربه على ضربه على ضربه، ياك تستاهل كل حاجة راهي صاريه فيك دوكا، كل حاجة راهي صاريه فيك دوكا، تستاهل تستاهل، وش الله ربي يزيد لك. دروك شحال عندي من قضية في البلاد؟ عندي قضية تاع الشيخ هشام، عندي تاع زينب، اليوم زدت عندي تاع نوره في القضايا، عندي تاع كيسموها تاع زهور اليوم، وعندي تاع الياس البوشري. عندي خمسة، خمسة فيهم بركات، صاي خمسة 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 في عيني العديان، صاي خمسة في عيني العديان. هذا مكان. نورا راك تجيك غدوه، غدوه غادي تجيك نورا، غدوه غادي يجيك. خليني فوت الليلة، خلي عقلي يستوعب. راس المغرب بقر عليك نورا كعبوره. عندي خمسة خمسة، قالت لك عاودي ال vocal، كي نقطع ال live عاودي في ال live. قعدتي الدنيا قسما بالله العظيم.